السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على وهران، ماشي في القلب، وهران في الجيب. كاين وهران في القلب عند البسطاء، وهران في القلب عند ناس اللي يقول لك نبغي بلادي، صح وهران في القلب، لكن عند ناس واحد اخرين وهران في الجيب. دائما نطلبوا، شوف نقول لكم كلمة، نوجه رسالة للرئيس الجمهورية، نوجه رسالة لهذو الناس الى فيهم خوف الله، ما ديرش. شوف وفر، رغم ان صح كاين هذو المشاكل اللي راهم صارين، بصح كي دير كاميرات في الشوارع sécurité وكلش، ديروا كاميرات spécial للمسؤول وبالميكرو تسمعوا شي يهدر. ديروا لهم، ديروا شرطة مختصة، كي واحد يعيط المسؤول، رئيس بلدية، رئيس دائرة، والي، مسؤول، أي مسؤول في ال domaine في كلش، كي يبغي يعيط له standard tac يعيط وهو يفوته له. لا بغات في Alger، لا بغات، كاين امكانيات، رانا دايرين فاتورات تاع تليفونات تاعنا وتليفونات تاعنا ومنا وكل ال sécurité وكلش من وكلش من، كاين فانيك هذو الامور قادرين نديروهم، تسمع مسؤول شا يهدر مع مسؤول، مسؤول شا يهدر مع مواطن، قادرين كيما هاك ديروا كاميرا spéciale هكا direct في وجهه، والميكرو حذاه هكا حذاه، والتليفون تاعو مرتو تعيط له تفوت عند الشرطة، يعني يسمعوا شا هضرت شا ما هضرت. خاطر مرتو فين تقضي les affaires، تقول له راه جاي عندك راجل فلانه اقضي له، هذه فاني كيما هكا والو مكزعه. وهران في الجيب، وهران في الجيب. حلويات ضمن وجبات الفطور الصباح تقلع على الساعة 3 صباحا من العاصمة لتصل إلى قرية الأولمبية بوهران على الساعة 7. وجبة الغذاء تم من الفاتورة تاعها أموال، ماشي زعقة، أموال، فاتورة تاعها أموال، الفاتورة أموال أموال أموال. تولي حبة mille-feuille gâteau حلويات، حبة ميلفاي مقيومة 700، مقيومة مليون حبة برك. شحال من واحد جا، شحال من خدام، شحال من حبة تاع كاطو، تولي حبة مقيومة مليون، حبة مقيومة مليون. واش راكم حاسبين نتوما؟ لازم محاسبة، لازم كي نسمعوا محاسبة، ولا طيقوا لنا ويحيى normal. دروك نتوما راكم تقولوا محاسبة، ما كاش كاع الناس عارف شو خيانة كي دايرة، راك تشوف خيانة كي دايرة. انت سيد الرئيس تاعك، انت تبون، راك ترسل الدراهم، قلت باللي اموال يعني للناس كيسموهم هذه تاع المنحة تاع l'école، والمنحه تاع 1,300,000، راهم يقلعوها، تحسب باللي يطيق من جيبه، يفرح ربه، يفرح من يقلع حالك، يفرح. انا عندي 5 دراري يقراو، ما عطاونيش 1000 تاع الدراري، ما عطاوهاليش، ويعرفوني هنا في تادس، لا خدمة لا والو، راني حابس. يبكيك، يدخلك للدار، ما تبكيش قدامه، بصح تدخل تقابل ولا تبكي، يبكيك ذراع. هذو يبكوك، هذو يبكوك، هذو تخمم على ولادك، تخمم كيما دير ما تسلك، تروح دير له دير كريم، يولوا يديك هذا مجرم، ما يرحموكش، ما يعطوكش الحق، ما كاش حقك كيما تهضر معاه ما تديهش، وين تحاسب كتلة، يردوك مجرم، يردوك كاع صوالح فيك، وانت محقور، انت تبلعت عليك، تبلعت صايك، يبلعوها عليك كاع. شو حبه كاطو يحسبوها له مليون، حبه كاطو مليون، انت تجي تهضر معاه يقول لك حبه كاطو مليون، كاسكروت وجبة هكا plat تاع ماكله تولي 3 ملايين، تولي plat تاع ماكله 3 ملايين، تولي 10 ملايين لل plat، ملايير راحت، ملايير بالباطل راحت، الباطل راحت، الناس ترقص وتضحك ومنا ومنا، والناس دات دراهم. الناس مدابزين شكون يدي ticket وشكون منا وشكون منا، الناس تدي بالدراهم. رغم انتهاء رغم انتهاء الألعاب بقيت عملية التزويد والاستهلاك متواصلة بالهم فاتورات ياكلوا منا بالهم كلش. وبداية سحب جوازات سفر عدد من مسؤولين الدورة ألعاب 19 في انتظار انتهاء تحقيقات ابتدائية وما خفي أعظم. وهران في الجيب ليس في القلب. أنا نقول لكم وهران في الجيب ليس في القلب. ناس خونوا، هذو خيان، هذو خيان يخونوا. هذو مسؤول تيبه بكرافات بالاخرى منو بالك يقرا الفرنسي، يقرا l'anglais، يقرا اسبانيوليه، يقرا الهندية، يقرا تاع ليزانديا، يقرا كل تيبو خاين سراق. من بعد يقول لك او ولادنا والله ما فهمت، يخرج لي يخرج يا ودي، ما يخرج لك شي عقو، يخرج لك عقو يجر عليك. لا باه ولادكم ما يديروا لكم لا صداقه لا والو، لا باه طلعتهم بالحرام. وهران راهي واصله، راهي حبه كاطو مليون، حبه كاطو مليون. هدرتها نهار الاول قلت لكم غادي اموال كبار يروحوا في هذه، اموال كبار. ناس كانت متراحنا متحارنا شكون اللي يقدر فماك مسؤول فماك في وهران، متحارنا تيكيات صوالح. الناس تخون في الدراهم، يخون لك بطريقة شرعية، شريعة، يقول لك شريعة. حبه كاطو جايبها لك من الجزائر، جايبها لك هنا. طب مسؤولين كبار، نعطيكم حاجة، المسؤولين الكبار كانوا يجيبوا الميلفي من باري، croissant mille-feuille من باري، يقلع على 12 الطيارة اللي تجي جاية 7 تاع الصباح في السينيه في وهران راهي حابسه. نزل بني عمك بالاورو. هذو ما نفعتهم حتى حاجة. راني نقول لكم الله يجعل يجي ذاك الرئيس تاع كوريا، كون يقضبنا غير عام برك، عام ما يخليه تا واحد. واحد قال لي انت الاول، يا ودي انا الاول معاكم. الا يجي الرئيس تاع كوريا يقضبنا عام برك، عام ويجيب الجنود تاعو ويدوروا عام برك، يخليه لي يرضع الحليب normalement ما كاش كاع. من بعد هما ما يخلو تا واحد، يخلو ذوك الدراري اللي يرضعوا الحليب، ايوا يدوهم عنده ويربوهم ويجيبوهم نظام، ما تخونش. يخونوا normal، يسيب bouchon كيما ذا يخونه. باه الماء في دارو ما يشربوش، الماء تاع القرعة ما يشريش، ما يشربهاش. ومي سي بروفيتاج يولي يدوش به، يغسل ليديه، يغسل ما يشوف لا راس. ما يشرب في دارو ما يشريش فيه، وفي عرس تيبو يغسل به يديه ويغسل وجهه ويغسل. ناس تاع profitage كاع يبروفيتو، كاع تاع profitage. يعني تسيب الناس مدابزين على تيكيات، واحد منا واحد داي برتو، واحد منا دمير من دمير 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 دمير، والغاشي تدي. والله ما نعطيك 4 دورو، والله ما تدي. نجي نتفرج فيك انايا، شونا نتوما تدو الدراهم وانا نروح نبات برا، دو الدراهم وانا نحضر على ticket. والله ما تربحوا ودي، والله ماكم رابحين. الا قعدتو كيما تخلصوا، والله لا قعدتو هاك تخلصوا. انا نقولها لكم، هذه كيما كان الحباس، التبهديله، خيانة تاع الدراهم، عشموش، ماكله تخونوا فيها، الميزان تخونوا فيه، كلش في كلش خيانة، في كلش خيانة. وتعسوا اللي يخون بريكه، هيا يقولوا خويا partager partager partager. نتايا هادو partager، هضروا على هادو، هضروا على المسائل اللي يخونوا. تعس اللي يخون بريكه، هذيك خويا قضبتو يخون في بريكه. partager زبي، خاطر اخرى partager زبي. انايا عطاين نتوما فيك شكامه، فيك نص تاع الشعب شكام، نص تاع الشعب شكام. انا نقولها لكم، واحد خاون بريكه بارطاجوه، واحد خاون ولاية كاملة ما شفتوش، ما تبارطاجو، ما تكومونتو، ما والو. رجله نتوما طايين. قال لي الله يجعل ان شاء الله برب. زيدوا خونوا، زيدوا، ما زاد زيدوا. هذا الشعب هذا اللي قلة النيك، زيدوا، ما قليله كيما هكا. بعض حاشا الناس، حاشا واحد الناس والله اللي يستاهلوا النيك. انا نقول لكم زيدوا نيكوهم، زيدوا. الله يجعل الفليته تاع الكساد تولي دير 100,000. زيدوا هكا يخونوا ربهم، زيدوا. هذه كاع ماشي خيانة راكم تخونوا بها، هذه كاع ماشي خيانة. بال conteneur normalement. بالكم نتوما مسائل normalement تخرجوا ديروا عصابات يقريسونا، يدونا الصباح روح وين راك رايح، يقريسيك بال combat وكل شيء، روح وين راك رايح، ربك ما يشري خبز اتو ما يولي يقود لداركم كيما هكا. انا نقول لكم ما قليله هذه، ما راكم دايرين والو، ما راكم مساكم قايمين بالشعب، نيكوهم. انا نقول لك بلا ما تنساو اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا الفيديو، وان شاء الله بربي ديما نقعدوا معكم بجديد، وربي يحفظكم وصحيتكم صح.